خاطر كانت عندنا حفلة وبعيدة في واحد الدوار مش عارف في الجبل. اما عام مع الشاب الهندي، وحنا بلا حدود الشاب الهندي، ودايرين حفلة en plein air في ستاد. صح، اما عام، quelle année؟ والله نقول لك 94. وكانت في ال pic. اودي تليفونه من الجبل. من الجبل تليفونه، قال اخويا راكم دايرين بلا حدود وسمعناها، احنا سمعنا، انا طرش سمعتها. ايه، ومن بعد؟ مصطفى كان يقول سلفت له، ça y est. قال لي سمعت شا قالوا ولا لا؟ قلت له ما نعرفش كي غادي يدير. وشكون اللي قال هذيك الهضرة؟ الاخرين؟ الاخرين اللي راهم في الجبل، اللي راهم يا سما قال لي رجال. سما اللي كانوا في الجبل. اللي كانوا في الجبل، قال الرجال يروحوا بلا حدود، اليوم غادي الروينه تصرى. وحنا كنا باغيين نباتوا، و le malheur c'est que مازال ما خلصناها. ايه، مصطفى قال لي كي دير كملنا، قال لها ال maire، قال لها شو الرئيس، قال لها خلصنا، انا باغي ندورو شوية في ال village نشرو القش. واش من القش عندهم؟ ما عندهم لا قش. واش من القش؟ قال لها لا مصطفى راكم بايتين من بعد. قال لها لا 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 خلصنا. قال لها انا تليفونه ولي قال قصنا صبابيط. ومن بعد؟ الرباني. خلص، ومن بعد خلصوا. سيد قالنا تبعوني، خلصنا. قلنا له غادي نضربوا دوره ونولوا. احنا خبرنا عازم، قلت له اسمع رانا مشهورين. حزيم قلت له. وجينا مهودين، طريق virage ات واعرة. والليل ما تشوف والو. عاودي صاي بدات المغرب يطيح. الاولى مين جابنا escorte مين جابنا طلعنا. إيه كنت في كل 10 مترات يقولنا البارح هنا علقوا واحد ها. مشوا 10. لا لا، كي كان يقول لكم هكا شكون اللي مصطفى كان؟ قال له مصطفى قال له ها بلع فمك علينا ما اسمع. من اللي جبتنا؟ قال له وانت هنا علقوا واحد، هنا قتلوا واحد، هنا ضربوا واحد، مالك؟ وبعدين؟ هربنا. طلعنا virage ات، l'auto حبست وحدها. قعد مصطفى اذا جاء قل اعودوا، قعد غير يشكل. ايوا قعدت انا نضحك، قعد يقول لي الرب راك تضحك، ها قرا. قعدت نقول له انا راني نقرا في قلبي، راني نقرا. وحزيم؟ حازم تلاع راح، مانيش عارفين كاع وين راح حازم، كل واحد راح وحده. يخو. خلينا طريق وهران. ودخلنا الواد اليوم ندخلوا في barrage تاع l'armée ويشعلوا ال projecteur. وتسمع غير قيف قيف، مصطفى حل الباب وقعد يقول لهم مصطفى بلا حدود. ومن بعد كذا؟ قيف قيف مصطفى بلا حدود. تو يا خو. وشعلوا في نبر، شو هذا مالكم؟ قال له لو كان زدتوا غير شوية نضرب. حميد، وانت في هذيك الدقيقة كيف صرا لك؟ وانت في هذيك الدقيقة كيف صرا لك حميد؟ اودي انا ما بيا نضحك، ما بيا نص خوف نص تخبلت. كارثة. والحمد لله والستر الله. سبحان الله. ورانا عايشين والحمد لله يا ربي. الحمد لله. والدنيا هذه يا ربي. صح حميد.